تاريخيه لتسلم محرز التاج القاري. تفضل تفضل. نعم قلت لك الكاس الافريقي خارج الديار، وهذا ما سطر وهذا ما قال المدرب جمال بالماضي. قال الفريق تاعو من قبل ما يلعبوا مقابله قال لهم التاريخ سيحفظ من سيفوز. التاريخ يحفظ من يفوز بالكاس، وليس يعني من حتى ولو احنا كما قلنا يعني ليكيب الفريق الجزائري كان احسن فريق في الكومبيتيسيون مي نعم. كلمه فقط عن التتويج وبعد نلحقوا لي ديتاي صالح عصا، لاننا نحتاج الى تحليلاتك. نور الدين سعدي، فرحه عارمه اليوم في الجزائر، وبالتاكيد انت من اسعد الناس اليوم. انا كنت منتظرها من البدايه. من اعطيني شوف ابتسامه نور الدين سعدي الذي كان جد متفائل. يعني من الماتش تاع السنغال تبينت لا سوبريماسي دو ليكيب دالجيري نوتر ايكيب. بصح وعدتنا، شفنا كليب في البدايه وعدتنا باللي تضرب ركسه بعد التاهل في البطوله الاخرى. تتويج بعد التتويج، حتى التتويج نزيدوا نتوجوا ان شاء الله في 2021. لا المهم هما جابوها بارك الله فيهم. نعم. وكيفاش نطلعوا لديارنا اليوم؟ كيفاش نطلعوا لديارنا ماشي هذا هو المهم. يا لو كان باتوا هنا نجيبوا كيما قلت المطارح ونباتوا. قاسي سعيد بقميص المنتخب الوطني لسنه 1981 الجزائر نيجيريا، جانا به اليوم كذكرى. بارك الله فيك على حملك لهذا القميص، فرحه عارمه اليوم. والله غير هانئا نقول المنتخب الوطني، لا نقول هانئا لنا، لان كلنا فزنا بهذا التاج هذايا. يعني التاريخ اعاد نفسه رضوان. في 2009 بدينا بالنيجيريا كملنا بالنيجيريا، و2019 بدينا بالسنغال وكملنا بالسنغال. نظن هذه ان شاء الله راح تكون انطلاقه. احسن هجوم 13 كيما نور الدين سعدي في 1990، واحسن دفاع كيما 1990، والجانب ونجاح نوصلوا لها. والكاميرون فازت في 2017 بالكاس الافريقيه، احنا فزنا بها الان. وفي 1988 فازت الكاميرون بكاس افريقيا، والجزائر في 1990. نتمنى برك تكون هذه البدايه انطلاقه جديده لكره القدم تاع التتويجات. ما نحبسوش في 2019، نزيدوا نمشوا 2021 و2023. يجب ان نترك جمال بالماضي عقد لمده 10 سنوات. فيش نعطي نرجان. لا ادى ما عليه وامن بهذا المنتخب، واللاعبين امنوا به. هانئا للمنتخب الوطني. صالح حتى اكثر المتفائلين ما كانش يقول بانه ما صرح به جمال بالماضي في اول ندوه صحفيه لما جاء المنتخب الوطني في الانعاش. قال انا هنا ساذهب لكاس افريقيا، احنا كنا مازال ما كملناش الاقصائيات. قال من اجل الفوز بها. انا ذاك واحد قال هذا مجنون، واحد قال لي بريتونسيو غرور، واحد قال هذا الكلام حتى لو يقولوا للاعبين ما يقولوش لوسائل الاعلام لان تحكموا بلسانه. لكن اليوم الجميع راهو فرحان اليوم الفريق الوطني في بارتي دو سو بوبل. الشعب الجزائري حتى الناس ما كانش تستنى منه. اليوم الشعب الجزائري ينوض بهذه النهضه هذه. صح. دونك جاء مع الحراك سيتادير ليكيب ناسيونال ناضت هي مع كلها، يعني ناضت مع الشعب الجزائري. وان شاء الله نتمناو الخير للقدام لهذا الشعب الجزائري. كنت تتوقع هذا المشوار بصراحه نجيبوا كاس افريقيا من مصر؟ يعني سي با خارج الوطن ومن اي بلد، من مصر سانسيرمون. عاودت وليت مقاطر واش قلت لكم هنايا. قلت لنا بلي انا متفائل. الفريق الوطني بالمقابلتين يعني اللي شفتهم في قطر، يعني وبالحراره اللي كانت في قطر، ولو كومبورتمون des joueurs comment que c'était يعني se comporter en tant que joueur يعني في المجموعه تاعهم. وشفت المدرب الوطني وشفت الجماعه يعني كيفاش كانت. يعني قلت لك المقابله الاولى مع بوروندي شفت الفريق مباراه وديه. مباراه وديه، لكن جينا ما نحكموش على المباريات الوديه. لا وشفنا يعطوك دي زانديس بيان سور يتدون دي زانديس. شفت لو دوزيام ماتش كونتر لو مالي. لو مالي سي اون بون ايكيب. قلت لك بلي سي اون تري بون ايكيب. مالي ils sont puissants في l'attaque، ملاح في الوسط، ملاح ديفونسيف. et ils ont mené à deux reprises الفريق الوطني تاعنا. ils ont pu revenir et marquer encore le troisième but et rater encore trois occasions encore. بعدين انا قلت الفريق الوطني يا une possibilité للذهاب بعيد. ان بون ايتا ديسبري راني شفته.
دونك خلاص الكاس في قرارة نفسك، هل كنت تامل بالكاس؟ والله غير سي توت اون بوسيبيليتي. نعم. يعني على بالك الفريق يا دي سين، على بالك كاين حوايج يخرجوا في الفريق هكذايا، تشوف دي ماتش، تشوف لو كومبورتمون دي جوار افيك لونترينور، تشوف كومون كاين يعني لومبيونس اللي راهي بيناتهم، يعني سا تو دون دي شوز، يعني دي سين اللي يبشروا بالخير جينيرالمون يبشروا بالخير. نور الدين سعدي الفائز بكاس افريقيا سنه 1990، هل كان تفاؤلك باش تطلع المورال للشعب الجزائري ولينا كامل، أم كان مبني بصراحة على أنه من المباراة الأولى قلت هذا الفريق بإمكانه أن يكسب الكأس القارية اليوم وتزهل الجزائر كما راهي الآن، كل الجزائر راهي خارج في الشوارع؟ قلتها لك عدة مرات، أنا كل شيء غير منافق ما رانيش. ما كنتش نقول ما كنتش نقول هذا الكلام اللي أعجب الناس، لا ولا اللي أهنئ الناس مسبقا، ولكن انطلاقا من ريزونمون فني تكنيك، يعني تفكير اكثر شيء فني. انا نقول لك حاجه، كان عندنا فريق وطني المراكز كانوا باينين، ممكن مع المدربين الاخرين ما كانوش فورما، ولكن ملاح، لاعبين ملاح، ولكن كاين دو كومبارتيمون كنا نبكيو عليهم وما لقاهم الحل الا بالماضي اللي هو لاكس. كنا دائما نتكلموا على اللاكس وما كانش، وسا بروف لانتيليجونس دو لونترينور حتى بالعمري اللي نسى روحه حتى هرب للسعوديه وراح جابوه. هذا يدل ان بالماضي يخدم بزاف، سواء انه فيديو سواء يروح يشوف عجبه. ثانيا كنا مخصوصين بصنع العاب، كان بن ناصر موجود ولكن ما كانش يلعب، كان احتياطي صح، يعني اعطاه ثقه، صبح الفريق عنده ديفونس هايله ومنور دو جو هايل. نظن هذا زاد ضاف للفريق واش كان يخصو لهذا المباراه تاع السنغال، ورات لنا باللي فرديا وجماعيا قادرين يروحوا بعيد. المباراه تاع السنغال لو ندخلوا في المباراه اليوم، جمال بالماضي يقول انني اليوم سي هيستوريك، واش راه يقول بانني امنت بهذا المنتخب وانا لا شيء اللاعبين ما يتبعوش لي كونسين تاعي اولا. ثانيا اليوم كل شيء كان في صالحنا الحمد لله بتسجيلنا بسرعه، لكن التسجيل بسرعه محمد قاسي سعيد جعلنا انا سوبي الماتش. هل كنت تنتظر هذه الطريقه تاع اللعب اليوم؟ بصراحه منتخب فاز بالكاس وعرف كيفاش يسير المباراه، لكن في اطوار اللقاء كامل كنا حاكمين كروشنا. كنت ننتظر في الاداء ديالهم، لان لما لعبنا كره رضوان لما تسجل الهدف في الدقيقه الاولى اعرف باللي راح يكون عليك ضغط كبير، ولكن قبل ما نولي المقابله هذه كان الناس اللي لازم نعطي لهم حقهم، ما عدا الجمهور اللي مشى اللي تنقل اكثر من 25,000 متفرج. ما نتكلمش على جمال بالماضي اللي هو المدرب، كاين ناس تاع الخفاء، الطاقم الفني يعني طاقم طبي اولا، ما كانش اصابات صح، ما كانش اصابات، ما عدا عطال، ما عدا عطال اللي تكسر وحده، يعني اصابات عضليه ما شفناهمش. وزيد المحضرين البدنيين اللي حضروا المنتخب يعني في احسن تحضير. نبداو من الكسندر دلال اللي غادر المنتخب ووصلوا ايضا المرواني، لان لعبنا 7 مقابلات في ظرف 28 يوم صح، ومقابلات على مستوى عالي وفي درجات الحراره مرتفعه، وشفنا لاعبين باللي اداوا الواجب تاعهم. اما في على المقابله اللي نتاع اليوم رضوان، كنا بعد ما سجلنا الهدف الاول في الدقيقه نقول الثانيه كنا نستناو راح يكون ضغط علينا واستحواذ الكره، ولكن لما تشوف الاستحواذ تاع الكره تاع السنغال كان استحواذ سلبي. نعم عطينا لي ستاتيستيك الى موجودين ميدو. ما كانش يعني استحواذ اللي كان خلى المنتخب السنغال يدير علينا ضغط كبير ويدير. نعم هذه ستاتيستيك 61% المنتخب السنغال استحواذ، 39 على ما اعتقد هذا تاع الشوط الاول ولا تاع نهايه المباراه، تاع الشوط الاول شاهدوا 61%، يعني وحتى الفرص المحاولات 5 من بينهم 3 كادري، احنا كانت عندنا وحده كادري دخلت في البيت، يعني تقريبا عندنا 100% على ريوسيت. المخالفات 14 للمنتخب الجزائري، تحس باللي اون سوبي تاع الصح لو ماتش يعني صراحه. عاودوا لي الاولانيه بلا الشوط الاول، شوف لي كورنر 3 احنا 0 ركنيه في الشوط الاول، حتى ركنيه ما عندناش. الشوط الثاني الامور شويه يعني 59 41 مش كثير،
ولكن بقى المنتخب السنغالي 12 محاوله من بينها 7 كادرين. حنا 2 محاولات فقط في المباراه كامل، 2 محاولات كادرين، سيتو 32 مخالفه صفرت ضد الجزائر، 32 مقابل 18. صناعه الاهداف ما كاش، الركنيات 6 للسنغال 2 للجزائر. نظن بانه اليوم صراحه حكمنا يعني ربما المباراه الوحيده اللي عشناها على الاعصاب اكثر من المباريات الاخرى، وين انا سيبي يعني السيطره كانت من الجانب الاخر. لا هو كل شيء كان منتظر رضوان بعد تسجيل الهدف، ولكن السيطره والاستحواذ والمخالفات والهجومات اللي كاع تلقيناهم ما كانوش خاطر يعني حقيقي على مبولحي. لا كانت وحده ولا 2 يعني. وحده، هذا واش كاين، الباقي ما كاش. يعني اللاعبين تاعنا سيروا المقابله كما يحبوا كما ينبغي. صراحه صاد هذه الفيزيونومي اللي كانت في المباراه هذه، طريقه اللعب هذه، هل كانت مدروسه ام تعتقد انه تسجيل الهدف المبكر هو اللي بدل المنظومه تاع اللقاء؟ لانه يعني اليوم الدفاع هو اللي يلعب دور مع قديوره والبقيه، ولكن الهجوم يعني كانت صعبه. حنا اون بروفيتي اون سو بروفيتي بلا سول ايرور اللي دارها الفريق السنغالي اللي كان تحب يعني ما تحبش. سي اون ايكيب توشي دون سون امور بروب بيان سور. لا ايتي تسمى شغل كاين شكوك عندهم، يقول لك الفريق لعبنا معهم 4 مرات 3 مرات هما يربحوا فينا، دونك عندهم نوع من عقده. والفريق الى وطأر الرياضي. نعم، اون 2 مينوت الى بو ماركي لو بوت، ومن بعد سكي نورمال هما بور